السلام عليكم أصدقائي. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد النموذج ديال امتحان المحلي ديال السنة الثالثة إعدادي ديال اللغة الفرنسية، النموذج رقم 1. دونك نبداو على بركة الله. عندنا هنا واحد لو تكست، واحد السيبور. دونك غيتعطاكم وحده من لي لتر اللي شفتو، soit la lettre de demande d'autorisation ou la lettre d'invitation ou la lettre ouverte personnelle. ممكن تعطى ممكن لا. دابا نشوفوا نماذج اخرين، دونك نحاولوا تقريبا نشوفوا كاع الاسئله اللي ممكن يتعطاو في هذا الامتحان. دونك هنا في السؤال الاول عندكم complète le tableau suivant. هذا تيتعطى ديما، غادي تعطاكم هذا التابلو. جو complète le tableau suivant. هذا الامتحان ديال سنه 2020. دونك غادي نجبدو l'expéditeur، المرسل. الاكسبيديتور في هاد لا لتر هو، دونك بالنسبه لهاد لا لتر هي واحد لا لتر اوفيرت، رساله مفتوحه. علاش؟ باينه غير من لا فورم ديالها. وعندنا في لا فورمول دابيل ميدام زي ميسيو لي بوليور، سيداتي وسادتي الملوتون اللي تيلوتوا البيئه. دونك تتهضر بالصفه ما محددينش لينا سميتو لو ديستيناتير. دونك رسالة مفتوحة لجميع الناس اللي تيلوتوا الطبيعة. دونك ليكسبيديتور تيكون هنا لتحت بالنسبة للتر اوفيرت. دونك ان ايكو سيتويان، واحد المواطن. ايكو سيتويان بحال قلتي مواطن محافظ على البيئة، ايكولوجيك، سيتويان ايكولوجيك. دونك ليكسبيديتور ان ايكو سيتويان. Le destinataire تيكون هنا في هاد لا فورمول اللي هو mesdames et messieurs les pollueurs. donc le destinataire هما les pollueurs الملوثون. la date de rédaction، تاريخ ديال الكتابة ديال الرسالة هو vendredi 12 décembre 2017. Le type de la lettre، النوع ديال الرسالة، c'est une lettre ouverte، رسالة مفتوحة. 2. Relève dans le texte la formule d'appel et la formule de politesse finale. غادي نجبدو la formule d'appel ou la formule de politesse finale. Donc la formule d'appel fait de la lettre ouverte هي mesdames et messieurs les pollueurs. Mesdames et messieurs les pollueurs. La formule de politesse finale هي العبارة ديال الاحترام اللي تتكون في la fin ديال la lettre finale هي veuillez accepter mesdames et messieurs les pollueurs la réalité de mes propos déterminés. Troisième question، سؤال ثالث، coche la bonne réponse ou bien la réponse juste. غادي نديرو علامة في السؤال الجواب الصحيح. dans la lettre، في هاد la lettre l'expéditeur parle، المرسل تيهضر على واش لو ريشوفمون كليماتيك، الاحتباس الحراري، de la pollution تلوث، ولا de la faune et la flore. la faune et la flore هما la faune هي الحيوانات، la flore النباتات. دونك انطلاقا غير من هاد لا فورمول دابيل mesdames et messieurs les pollueurs، دونك بينا واش تنهضروا على لا بوليسيون قبل كاع ما نقراو لو التكست. دونك la pollution، il parle de la pollution تلوث. 4. En te référant au texte, réponds par vrai ou faux en justifiant ta réponse. دونك تقرا هاد لي بروبوزيسيون وغادي تشوف لو تكست وغادي تجاوب واش فري ولا فو. La première، l'auteur conseille au destinataire de prendre soin de notre planète. l'auteur الكاتب تينصح le destinataire المرسل إليه باش يعتني بالكوكب ديالنا. واش فغي ولا فو؟ دونك احنا غنشوفو في لو تكست. Cette planète qu'on appelle aussi la planète bleue
est le seul endroit où nous pouvons vivre. اليوم هاد الكوكب اللي تنسميوه الكوكب الأزرق هو البلاصة الوحيدة اللي ممكن نعيشو فيها. Il nous procure tout ce qui est indispensable à notre survie. تعطينا كاع الحوايج اللي محتاجينهم في الحياة ديالنا باش نعيشو comme les aliments, الغذاء, الماء, l'eau, l'air, la chaleur, الحرارة, l'énergie, الطاقة. Il nous donne aussi des choses merveilleuses qui nous réconfortent comme les paysages, les animaux, les oiseaux, les insectes, les arbres, les fleurs, les arcs-en-ciel. Donc انت لاقا من هذا الباراغراف تيبين لنا l'auteur ولا l'expéditeur تيهضر على l'importance ديال لا بلانيت، الأهمية ديال الكوكب ديالنا وما يمكنش نعيشو في شي كوكب آخر. دونك هاد لا بروبوزيسيون إلي فري فري. لا جوستيفيكاسيون غادي نقولو فيها cette planète nous procure، cette planète هاد الكوكب تيعطينا كاع الحوايج الضرورية باش نعيشو. دونك ممكن نديرو هاد الجواب، ممكن نديرو جواب آخر. بالنسبة للباراغراف الثاني اش تيقول ليهم l'expéditeur ولا لوتور، تيقول ليهم pourquoi alors salissez-vous la terre، علاش تتوسخوا لا تير، pourquoi polluez-vous l'air، علاش تلوثوا الهواء، pourquoi empoisonnez-vous les mers، علاش تسمموا البحار. دونك هنا راه باينه واش تيدعو لو ديسيناتير باش يتهلا في لا بلانيت ديالو، باش يعتني بلا بلانيت ماشي العكس. Donc, deuxième proposition, l'auteur encourage le destinataire à polluer l'environnement. واش الكاتب تيشجع le destinataire باش يلوث البيئة. دونك نشوفوا واش تيشجعنا باش نلوثوا البيئة ولا العكس. نشوفوا في التروازيام باراغراف il est temps d'agir، حان الوقت باش نديروا ردة الفعل. arrêtez de polluer notre entourage. دونك راه العكس تيقول لهم اريتي ماشي لوثوا، وقفوا هاد التلوث ما تلوثوش. دونك هاد لا بروبوزيسيون الي فوس، غنديرو هنا فو. دونك هنا راه دفغي خصنا نديرو هنا، درت هنا بلاصه لا جوستيفيكاسيون. دونك هنا هادي فو. دونك نديرو لا جوستيفيكاسيون هي arrêtez de polluer notre entourage. السؤال الخامس، l'auteur dit que tous les humains sont responsables de la pollution. Partages-tu son point de vue? Pourquoi? L'auteur dit que tous les humains، قال لك واش كاع الإنسان ولا les êtres humains sont responsables، واش حنا كاملين مسؤولين على التلوث. واش كتوافقوا على هذا الرأي ولا عندك شي رأي آخر؟ Partages-tu son point de vue? Pourquoi? دونك باينه واش تنبارطاجيو معاه لو ميم بوين دو فيو، لاننا حنا كاملين مسؤولين على التلوث. داكوغ، نو سوم توس ريسبونسابل دو لا بوليسيون، حيت حنا كاملين تنرميو الزبال تلوثوا البيئه بزاف ديال الطرق. دونك جو بارطاج لو ميم بوين دو فيو دو لوتور كار نو سوم توس ريسبونسابل دو لا بوليسيون. دونك كيما قلنا تعطيكم واحد السؤال، اون كيستيون دو ريفليكسيون، واحد السؤال خصك تجاوب عليه انت من راسك. واش بحال هنا قال لك واش عندك نفس الرأي ديال الكاتب؟ قلنا عندنا نفس الرأي، لأن الإنسان هو المسؤول الأول على التلوث. حنا بنادم هو اللي تيسبب التلوث، هو لينمي ديال لا بلانيت، العدو ديال لا بلانيت هو الإنسان. بهاد التطورات التكنولوجية، لي بروغري سيونتيفيك، لي زوزين، المصانع، لي فيمي ديال لي فواتور. دونك الإنسان هو السبب الأول ديال التلوث. Langue, communication. ندوزو la langue relève dans le texte deux mots appartenant au vocabulaire de l'environnement. نجبد من لو تكست جوج ديال الكلمات من لو شون لكسيكال ولا الفوكابولير ديال البيئة، جوج كلمات عندهم علاقة بالبيئة ولا في الحقل الدلالي ديال البيئة. دونك عندنا بزاف هنايا من كلمات عندها علاقة بالبيئة. عندنا les paysages, les animaux, les oiseaux, les insectes, les arbres, les fleurs, les arcs-en-ciel. هادشي كامل عنده علاقة بالانفيرونمون. قال لك جبد غير جوج، نكتبو هاد جوج. دونك كتبنا هنا لي بيزاج، المناظر الطبيعية، لي بيزاج، les animaux، الحيوانات. 2. Relève dans le troisième paragraphe une phrase
où l'on exprime une hypothèse. L'hypothèse هي الفرضية. قال لك جبد واحد لا فراز في لو تكست في التروازيام باراغراف اللي فيها الفرضية. باش غتعرف واحد لا فراز راه فيها الفرضية، هي لا فراز اللي غادي تكون بادية سي ديال لا كونديسيون ديال الشرط. غير تشوف سي راه عرف واش لا فراز فيها ليبوتيز. داكوغ، الا قال لك جبد لا فراز اللي فيها ليبوتيز غير تكون بادية بسي، راه هي لا فراز اللي فيها الفرضية ليبوتيز. دونك هنا si nous nous soucions un tout petit peu de notre environnement, notre planète sera à l'abri de plusieurs dangers. Donc هذه هي la phrase اللي فيها l'hypothèse. السؤال رقم 3 indique le registre de la langue utilisée dans la phrase soulignée dans le texte. La phrase soulignée الجملة اللي مسطرين عليها نشوفوا اش من registre ديال la langue. Donc غتكونوا قريتوا 3 ديال لي registres de langue. Le registre familier, le registre soutenu et le registre courant. D'accord? Donc je vois de la phrase je me registre. Le registre familier هو داك لو registre اللي فيه دوك لي زابريفياسيون دوك الاختصارات ديال الكلمات بحال اللي تنستعملوا فيسبوك فيه الاخطاء بزاف. هذا فاميلي. تابعوا لو registre courant هو ديك اللغه السليمه. لو registre courant اللغه سليمه ما فيهاش الاخطاء. عاد لو registre soutenu اللي فيه مصطلحات صعاب شويه وتستعمل في لا بوليتيس وتلقاوه في لا لتر كونفونسيونيل. دونك هادي راه سي اون لتر كونفونسيونيل، راه ضروري غادي يكونوا مستعملين لو روجيستر سوتوني. دونك لنا في هاد لا فراز فيها لو روجيستر سوتوني. ديما في لا فورمول دو بوليتيس في لا لتر كونفونسيونيل تنستعملوا لو روجيستر سوتوني. دونك نشوفوا التتمه ديال لي كيسيون. 4 classe les mots suivants dans le tableau ci-dessus ou bien ci-dessous. Je classe les mots dans le tableau. Le vocabulaire de la flore, vocabulaire de la faune. Vocabulaire ديال النباتات, le vocabulaire ديال الحيوانات. من هذا الربعة اللي عندنا هنايا. Premièrement عندنا زبر. زبر هو الحمار الوحشي. دونك راه باينة واش لا فون. نكتبو هنا زبر. لا مونت. لا مونت هي النعناع. دونك لا مونت راه لا فلور نباتات. لا مونت. أرغانيي دونك شجرة الأرغان نباتات. لانيو. لانيو هو داك الصغير ديال الكبش. الحمل تيتسمى الحمل. لانيو غادي يدار في الحيوانات. لانيو. السؤال رقم 5 fait correspondre avec une flèche l'énoncé à la situation de communication qui lui convient. غنربطو كل situation بلينونسي اللي تيناسبها. Je regrette, je ne peux pas vous laisser sortir à une heure si tardive. كنعتذر ما يمكنش نخليكم تخرجوا في هاد الساعة متأخرة. دونك في هاد لا فراز واش فيها ديباتر يجوستيفي سون بوين دو فيو، واش فيها تدافع على الرأي ديالك، ولا accepter une invitation ولا refuser une autorisation. دونك راه باينة جو regrette راه فيها refuser كنتأسف ما يمكنش ليا. je ne peux pas باينة فيها refuser غادي نربطوها نديوها هنا راه فيها refuser. je pense que la protection de l'environnement est la responsabilité de chacun de nous car notre avenir y est étroitement lié. donc هنا عندنا واحد débattre et justifier son point de vue. هنا je viendrai volontiers, je serai parmi les premiers arrivants. غادي نكون من الحضور اللي غادي يوصلوا الناس اللي غادي يوصلوا الاولين. دونك accepter une invitation نجيبوها هنا. بالنسبه للبرودكسيون اكريت اللي عندنا في هذا الامتحان غادي يطلبوا منهم واش يكتبوا واحد لا لتر دو دوموند d'autorisation. Tu es secrétaire de l'association sportive Al-Amal, rédige une lettre au président du conseil municipal pour lui demander l'autorisation d'utiliser des terrains de proximité pour l'organisation d'un tournoi de football. غادي تكتبوا هذه الرسالة باش تطلب لنا الإذن من رئيس الجماعة باش يخلي لك التيرانات تنظم فيهم واحد التورنوا. داكوغ واحد الدوري. دونك بالنسبة لهاد لا لتر ديال دوموند d'autorisation دونك غادي نديرها فيديو بوحدها ونديرو مثال حيت هي اللي كتعطى غالبا. دونك الا شفت كاين تفاعل بزاف غادي ندير عليها فيديو بوحدها ونعاودو نشرحو لي زيتاب ديالها.
دونك كنتمنى لكم التوفيق. بون كوراج.